السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دلوقتي بعد ما اتعلمنا كل حاجة في الرات وجربنا تبليغ خارجي وشفرنا سيرفرات، دلوقتي عايزين نجيب ضحايا. عشان تجيب ضحايا لازم تفهم شوية حاجات برضك، يعني كل درس لازم تفهم حاجة عشان تجيب ضحايا. احنا ليه بنجيب ضحايا؟ مثلا في واحد علشان يسرق، عشان يتجسس، علشان يشوف الناس دي بتعمل ايه، عشان يخترق صفحات، علشان كل واحد ودماغه. وانا كل واحد بيستعمل في حاجة حرام، يعني انا مش هقدر اقول له ربنا يسامحك، يعني ومش عارف اقول لك ايه بجد. انت بتضيع كل المجهود دوت على حاجة حرام، ممكن الله اعلم يعني الذنب دوت بيجي علينا احنا في الاخر. المهم دلوقتي انا هقول طريقة، وهي دلوقتي الطريقة المنتشرة والطريقة اللذيذة، وهي ترغيم تورنت. طبعا في بعض الناس ما بتعرفش تستخدم تورنت ولا بتعرف ترغم تورنت، فهنرغمه مع بعضينا دلوقتي تورنت. اول حاجة نروح ونحمل طبعا برنامج تورنت نسطبوه عادي. تورنت طبعا تختار اللغة اللي انت عايزها، انا مثلا اختار عربي، بعدين اوكي، بعدين بنستنى شوية لما يخلص تحميل. طبعا هنا افيرا بيقول لي عايز ينشئ اتصال تي سي بي، ماشي وثوق بهذا الامر، مش سامحها عادي يعني. دلوقتي احنا هنرغم حاجة، يعني احنا دلوقتي هنرفع حاجة من غير السيرفر، يعني بس يعني ايه، انت بقى هتعمل ايه؟ الشرح اللي فات قلنا ازاي ندمج السيرفر بحاجة معينة، هنشوفها مع بعضينا. نستنى بس لما يعمل داونلود. طبعا هنعمل فولدر عادي، مثلا نكتب مثلا ايه، نكتب مثلا ايه مين ماشي، مثلا انا هرفع ويندوز 8. تمام، الانترنت شغال اهوت. بعدين نيكست ايه، ماشي، تختار المكان بتاع حفظ الانترنت، بعدين نيكست، بعدين ثواني كده. مسهل انترنت على. المهم دلوقتي لما زي ما بقول قبل ما اخلص كده هتعمل فولدر مثلا اسمه تورنت. تمام، ده الفولدر دوت تحطه مثلا في الفولدر ده زي ما بقول مش هيتحرك من مكانه نهائيا. يعني مثلا انت تحط على الديسكتوب، لو غيرت مكانه الملفات اللي انت رافعها تورنت هتبوظ. تمام، يبقى انا هحط يو تورنت دوت في الدي مثلا حاجه غير السي. تمام، هحطه مثلا ايه في الديسكتوب هنا. تمام، ما شالوش مكانه خالص. تمام، اخش على اليوتورنت اعمل فولدر مثلا لغمه مثلا برنامج. دلوقتي هنرفع، بس انا عايزين نرفع برنامج، مثلا البرنامج دوت باور ايسو. طبعا هخش على الفولدر ده واحطه باور ايسو هنا، بتكتب هنا باور ايسو كده ستار باين، يبقى عندنا هنا يوتورنت ده ما تتمسحش ولا ده يتمسح، والباور ايسو يبقى هنا. بتعمل مثلا فولدر كده تكست، بتكتب معلوماتك عنه تكست، مثلا تعمل كده مثلا وبتكتب معلوماتك كده كذا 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 مش عارف ايه، شوية معلومات كده، معلومات عن البرنامج، معلومات عن الدنيا ديت. تمام، بعد ما ترفع البرنامج كده بتروح الانترنت لسه معلق، طبعا نطلع منه. زي ما قلت ان انت هنرفع على شوية مواقع تورنت معروفة. هنرفع على موقع المرة دي
وهنشوفه برضك ازاي بيتم التحميل. بيحملوا مثلا ايه تورنت. تمام. طبعا انت لما بتحمل هنشوفه مع بعضينا برضك ازاي، نشوفه مع بعضينا ازاي يعني اعرف ان في ناس بتحمل الملف ده. يعني في ناس اعرف ازاي، في ناس طبعا هو نزل اهو سبحان الله. المهم زي ما قلت هتيجي دلوقتي انا عايز تراكز تورنت، ده برنامج التورنت. تمام. انا دلوقتي عايز تراكز تورنت. طبعا التراكز دي هحطها لكم تحت الفيديو. تمام زي الفل الكلام كده. عايز ارفع دلوقتي تورنت، هعمل ايه؟ هنتك على ديت. تمام. تكتب هنا دي اديت فايلز، ودي اديت اللي هي بتاعت يعني فايل ديت اديت فايل، والتاني اديت يعني ايه فولدر يعني فايل اللي هي بتاعت دوت اي اكس اي، الحاجات اللي هي بالصيغه دي. اما الفولدر ديت اللي هي اديت فولدر اللي هو الفولدر كله. طبعا انا عايز ارفع البرنامج ده، فانا هتك على البرنامج كده واتك ايه ديت، كأن البرنامج نزل هنا. تمام. طبعا هنا بتكتب اي حاجة، مثلا باور ايسو باي. طبعا البرنامج ده هتكون انت ملغمه، يعني البرنامج ده هتكون انت ملغمه. تمام. هتكون انت ملغم البرنامج دوت. طبعا بتجيب التراكز التورنت ديت، بتاخدها كلها كوبي وبتحطها هنا بيست. تمام. تبقى عندك تراكز ياما كده. مش تمام. طبعا البرنامج زي ما قلت كده، زي ما قلت بالظبط، ان البرنامج باور ايسو دوت هتكون انت ملغمه زي ما شرحنا ازاي تلغم في الشرح اللي فات، الشرح التالت ده الشرح الرابع. يعني بقى باور ايسو ده هتلغمه بالسيرفر بتاعك وتحطه هنا. ماشي. تحطه هنا وترفع الفولدر ده كده زي ما انتم شايفين كده، مش ناقصنا حاجه. وستارت وتعلم على دي، وبعدين كرياك اند سيف ايه از، وبتختار ديسكتوب مثلا وتختار باور ايسو دي، وبعدين سيف. ماشي تمام. هتلاقي ان هنا ظهر لك برنامج بصيغه اوبن ويز. طبعا ده التورنت، باور ايسو ده برنامج تورنت بس عشان لسه ما اشتغلش. فانا تمام زي ما انتم شايفين هيظهر عندي دلوقتي اللي هو باور ايسو 51 ميجا بايت سبيسنج. تمام. دوت كده الباور ايسو. طبعا دوت ده اللي بعديه للضحيه او هرفعه على الموقع انترنت 4 كيلو بايت، مش حاجه يعني. احنا عايزين نجرب التبليغ دلوقتي، او عايزين نشوفوا ان البرنامج ده هيتحمل ولا لا. اول حاجه هنعملها في خصائص شويه حاجات في الانترنت كده. في ديت طبعا ديت دي بيجي لك هنا الاي بي. يعني مثلا لما انا احمل الملف الانترنت دوت بيظهر عند اللي هو رافع الملف، بيظهر عنده الاي بي بتاعي والعلم بتاعي، وانا بحمل منها. طبعا هتعرف كل الكلام دوت لما ترفع على مواقع تورنت. طبعا نخش على موقع تورنت كده بسرعة. موقع التورنت نجيبه موقع التورنت دوت، ده موقع مشهور برضك. نعمل فيه اكونت سريعا. طبعا بالايميل اللي احنا عاملينه للشروحات دوت. طبعا التراكز دي هحطها لكم تحت الفيديو ان شاء الله. طبعا بنفتح موقع اسمه KAT.BH، ده موقع رفع تورنت مشهور جدا. طبعا انت هيبقى في مواقع كتير لرفع التورنت، في مواقع كتير رفع تورنت هحطلكوا الرابط بتاعتها، بتقدر تسجل بنفس الطريقه بتاعت شو يا جماعه بس التليفون. طبعا بعد ما فتحنا الموقع قلنا الموقع عليه دوت، بنعمل طبعا تك على لوجين ان دي او جويستر اللي هي التسجيل. طبعا في زي ما قلت ان في مواقع كتير رفع تورنت، فانا طبعا هنضيع وقتنا على الفاضي في ان احنا نقعد نعمل شروحات ياما على مواقع بسيطه. يعني المواقع دي كلها هتبقى زي الموقع ده كده يعتبر. بتفتح المواقع ديت بتشوف المواقع، بتسجل فيها وبترفع عليها الملفات اللي هو زي دوت. وزي ما قلت هاكد عليكم تاني بس يعني ان الملف باور ايسو ده المكان الحاجه اللي انا عايز ارفعها. مش احنا المره اللي فاتت لغمنا السيرفر بتاعنا بصوره،
انت مثلا ترغم البتاع ترغم السيرفر بتاعك مثلا بالصورة او باغنية او بفيلم او بحاجة زي كده، وبتعملها بتحطها في نفس فولدر زي ما انا عملت كده بالظبط، وتعمل فولدر بنفس الاسم ده وترفعه زي ما رفعناه بالظبط كده. وبعد ما نعملها كده طبعا هيطلع لنا دي بيتم رفعها فين؟ على موقع التونت. هنشوفه ازاي. نسجل نعمل حساب عادي بالاكونت دوت. بعدين بتكتب النيم، زي ما شايفين كده بنكتب الباسورد، بعدين نتك مثلا جي مثلا، بعدين اي ام. وبرضك هوريكم حاجات ازاي في الموقع دوت ازاي نحمي نفسنا من هو يعني نحمي نفسنا من الموضوع. يعني افهمها لكم ازاي نحمي نفسنا من هو ناخده بند. يجينا ضحايا كتير، يعني يجينا ضحايا كتير. طبعا هنا بيقول لي ان انت سجلت بس لازم نفعل الاكونت، نفتح الياهو ونسجلوه ونفعلوه. طبعا استنى في الياهو لما يفتح زي ما قلت عشان نعرف ان احنا مناخدش الادمي بند. لما نرفع حاجه من التلغمه لازم تكون متشفره جدا، والتلغمه اللي انا قلت لكم عليها تلغموا بيها، وتكون مشفر كويس جدا وحاجه مقنعه. يعني مثلا ترفع حاجه مقنعه، مش ترفع مثلا برنامج اهبل. والاحسن ان يكون مساحته كبيره. تمام. تاني حاجه انا دلوقتي عايز اعرف عشان ماخدش بند لازم اشوف ادمن الموقع اللي بيعملوا فحوصات على البتاع هم فاتحين ولا لا. بنزل تحت خالص، يعني انا فاتح اهو، بنزل تحت خالص وبتك على بيوبيل ديت ونفتحها في صفحة تانية. تمام. بنستنى شوية عبال ما تفتح. طبعا النت عندي بطيء شوية، فهضطر ان انا هفتح في فايرفوكس الميل ياهو عشان ساعات بيعلق على جوجل شور. اظن كده احنا خلصنا كلامنا. ثواني بس، هو زي ما شايفين هنا سيبر دولت ديت الكلمة دي كل دول يعني 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 واحد مسؤولين عن كشف التلغيم والحماية في الموقع، وهم دول في دي، وهم دول. تمام. اللي هم لونهم بالاخضر دول اتنين اللي فاتحين، فكده كويس اللي هم 2 بس. ساعات بيبقى في 4 و5. كل ما يكونش في حد فاتح طول ما انت الكسبان. البند هيتأخر وهيجيلك ضحايا كتير. تمام. هيجيلك ضحايا كتير وهيتم التحميل، وحسب بقى انت الشغل اللي انت هتعمله بقى، رافع حاجة جامدة حاجة وحشة كده، يعني حسب التحميلات. طبعا انت عندك 2 هنا مفتوحين، فانت تستنى مثلا لما يكون واحد بس، واحد مش هيعرف يغطي على الموقع كله بتاع. طبعا زي ما قلت لكم ملياهو منفخنا شوية. تمام. زي ما قلت نستنى زي ما قلت اللي هو هنشوف كل موقع ليه طريقة. فانت تقدر برضك الشروحات الجاية هوريكم مواقع جديدة وحاجات جديدة. فانت متستعجلوش على الحاجات دي، ومتستعجلوش بالذات على موضوع الضحايا. احنا لسه ناقصنا حاجات كتير، ولسه ما تعلموش الحماية. يعني انت ما تقدرش تخترق حد او تقدر تبعت تتحدى حد دلوقتي ولا تعمل اي حاجة. احنا لسه بادئين الاختراق. طبعا انا ما رضيتش اوريكم حماية دلوقتي الا لما نفهم القصة ازاي ماشية، وازاي بيتم اختراقك، وازاي بيتم اللي هي الالعاب ديت يوتورنت والترغيمات والحاجات دي، الا لما افهمها كويس. وبعدين نخش على الحماية. نخش على الحماية، وشروحات الحماية هتبقى جامدة جدا. مجهز لكم كويس يعني شوية حاجات حلوة، ومنها طبعا كشف التلغيم ومعرفة النو اي بي والاي بي. وطبعا هنخشوا في المواضيع دي، وهنخشوا على الباك تراك، وهنخشوا على الماتيا والاختراق المستهدف. بس انتم متستعجلوش، واحدة واحدة وهنتعلم كل ده ان شاء الله. بس طبعا مستنيين الياهو يفتح. المهم نجرب نعمل ابليت كده
نشوفه هيقول لنا اكونت ولا عايزين تفعيل الاكونت ولا لا. فتح، بنكتب اسم الموقع. طبعا اسم الايميل انا مش عارفه بالظبط فهجيبه بسرعة. طبعا زي ما انت شفتني، زي ما انت شفت بيقول لي اكتيف اكونت، لازم اخش على الاكونت. فطبعا اخش على الاكونت بسرعة. تمام. بعدين سيجن ان نستنى شوية قبل ما يفتح، بعدين نفعل الاكونت. قبل ما يفتح هيغيب شوية. اسمع كده 200 جنيه. لو فيك الخير بيطير على ارض الظهرية بيجمعنا، فرحة بطاطا وفين السقف انا عايز الكون يسمعنا. يا بطاطا من هنا ورايح الفرح جالنا هننسى خلاص اوجعنا. يا بطاطا مقروطة بتزغرط نفرح نتنطط والكل يزغلط، تتلخبط تتعقد رب المولى بايديها تتظبط. طب شفنا البت الحلوة المزة البيضة كمان مش سودا، وجمالها عالم غنوة ماشية على الموضة لابسة برموضة، تتمشى عالكورنيش تتلم الناس علشان تخاطبها، والكل طالبها وعايز يروح على بيتها عشان يخطبها. ايوه اسكندراني وبنحبوك، ولما نشوفوك بنبقى عايزين نخطفوك. ده عريسنا بطاطا الدنيا رمياله مترندبوك، مش هنقولك كيت ولا كيت بس احنا ملوك التنطيط. الظهرية ارض حرية والليلة ليلة العفاريت، وده بطاطا ده جنتلمان طول القعدة الغرقانة دايرة والدود عبد الرحمن. زي ما انتم شايفين كده جالي رسالة وقال لي على رابط دوت، رابط للتفعيل. تمام. بنروح على تفعيل الرابط ونفتحه طبعا في الاكونت على جوجل كروم عشان احنا شغالين على جوجل كروم. طبعا زي ما انتم شايفين الاكونت اتفعل. بنعمل طبعا يو ابديت. طبعا بيقول لي اختار النوع. طبعا ابلكيشنز اللي هو مثلا ماكس بتاع البرامج الويندوز، الحاجات ديت. طبعا بتختار تشيكس فايلز. طبعا بختار باور ايسو اللي هي بصيغه تورنت، نختارها كده زي ما انتم شايفين. طبعا هيقول لي ايه تمام. كاباتشي ديت هنكتبوها. طبعا كاباتشي بسم الله ما شاء الله حاجه زي الفل يعني. ربنا يكون زي ما انتم شايفين بتعلق. نعملها تاني سوري. عملت او ممكن تكتب اوزر ميوزك وموفيز. كل ما انت تختار المكان بتاعك كل ما انت بتتخطى من موضوع الباند. موضوع الباند يعني بيرحمك شويه. وبعدين تك على بعد ما كتبنا كاباتشي بتعمل لي ابليت. طبعا زي ما انتم شايفين بيحمل هنا، بيعمل زي دايره كده. نستنى قبل ما يخلص. تمام. زي ما بيقول لي اكتب معلومات عن نوع الابلكيشن، بتكتب طبعا الوصف وبترفع صوره. لو عرفت ترفع صوره كل ما تكون كده الشغل بتاعك شغل عالي وشغل نضيف مش هتاخد بند ان شاء الله. يعني بتترحم يعني اطول فتره من البند زي ما شايفين. بعدين التكه سيف. طبعا ده الملف التورنت. قلت لما حد هيجي يحمل التورنت او يحمل الملف دوت هيظهر عندك هنا ان هو بيحمل. يظهر عندك هنا اللي هو بيحمل الملف. تمام. زي ما انتم شايفين هو ده الملف اللي احنا رفعناه. باور ايسو ماي تكست. ماي اللي هو التكست اللي هي الماي اللي بتاعك التعريفات بتاعتك في الداونلود تورنت. لو عايز تحمل الملف يبقى انت عندك ده ملف تورنت يقدر الاجانب يحملوه. طبعا من الامانه عليك، دي امانه يعني هحملكوا امانه. دلوقتي طبعا هيجيلك الضحايا، معظم الضحايا اللي هيجيلك امريكان الموقع ده بالذات امريكان وروس ومش عارف ايه والدنيا ديت. اهم حاجه عندنا لو جالك حد عربي امانه عليك امسحه انت يعني. المهم انا مش هتكلم في الموضوع ده تاني عشان اتكلمت فيه كتير.
قلت احنا بنعلمكم علشان محدش يخترقكم، مش علشان تخترقوا الناس. طبعا زي ما انتم شايفين الملف اترفع، تقدر تحمله النت. ثواني كده هحاول اشوف حد. المهم كنت عايز حد برضك يحمل لنا دونيت بس مش لاقي. مش حد فاتح دلوقتي من اللي ينفع، كله قافل حتى الياهو مقفول. فمش فاضل حاجه ان اشكركم. طبعا استنوا في الشرح الجاي، ومتنساش اللايك والسبسكرايب وتعليقك، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.